الاخوان تحياتي لكم ونهاركم مبروك. كنتمنى من الله هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. وكما كتعرفوا كاملين هاد الايامات هذه كاينه الشتا، واخا هكاك المعاناة ديال الشتا مشينا للسوق ديال السبت ديال 3 من الليل وصورنا لكم واحد الفيديو. كنتمنى من الله هذا الفيديو انه يعجبكم. من خلال هذا الفيديو بغيت نوريكم واحد السلعة اللي لقينا اليوم في السوق، وغادي نحاولوا نبارطاجيو معكم الا لقينا شي حاجة زوينة في السوق. غير قبل ما ندخلوا في التفاصيل ديال الفيديو، بغيت الله يرحم الوالدين كل واحد شاف هذا الفيديو يشرفنا بالمدينة اللي كيسكن فيها ونهارات كيعمر عندكم السوق بالضبط، حيت بغيت ندير واحد الجولة في الاسواق الشعبية ديال المغرب وما كنعرفش الاسواق ديال المغرب امتى كيعمروا بالضبط. بغيت كل واحد شاف الفيديو يشرفنا بالمدينة ديالهم والسوق امتى كيعمر. من خلال هذا الفيديو بغيت نبارطاجي معكم هذه الكاميرا كانون لقيتها خدامه عند واحد السيد، غير ما ثقتش فيه. الثمن اللي قال لي خلاني نشك في ان هاد l'appareil تقدر تكون غير مشفوره. هاد l'appareil قال لي مولاها 600 درهم وخدامه. انا ما عمرني شفت شي كانون ب 600 درهم. كما كتعرفوا الكانون راه ماركة مزيانه ديال الكاميرا، من احسن الكاميرات اللي كاينين في العالم، ولكن باش يبيعها لك ب 600 درهم انا راه دخلني الشك، يا اما فيها شي défaut انها ما خداماش مزيان، يا اما هو مدبر عليها ولا سارقها شي واحد. لهذا انا ما زعمتش انا نشريها، راه باقا مزيانه كما كتشوفوا معايا من خلال الفيديو. راني بارطاجيت معكم جميع les détails ديالها، انتم راه غتشوفوا باقا بالصمطه ديالها، باقا بكل شيء ليها، يعني ال design ديالها باقا جديدة كما كتلاحظوا معايا، راه باقا neue، باقا شي حاجة مزيانه ديال بصح، باقا فيها الحجرة ديالها. غير هي ما زعمتش ناخذها من عنده، كما كتعرفوا شي حاجة اللي فيها ال risque في السوق هذا من الاحسن يتفاداها. انتم كما كتشوفوا باقا بصمتها، باقا بالغلاقه ديالها، باقا بكل شيء ليها. انا نحاول نبارطاجي معكم اي حاجة بانت لي في السوق، غادي نحاول نبارطاجيها معكم، واخا السلعة قليله بحكم الظروف ديال الشتا اللي كاينه في السوق، ولكن كيبقى السوق السبت ديال 3 من الليل من احسن الاسواق الشعبية في المغرب. فيه كل شيء، فيه بالنسبة للناس اللي كيبغيو يتقداو البهايم من الاعياد، فيه الحوايج، فيه داكشي ديال السلعة ديال الخرده كما كتشوفوا معنا. هاد اللعيبة ديال الصيد كما كيعرفوا الناس المواكن ديال الماكينة ديال الصيد، هذيك راه بوليني شي حاجة مزيانه، الثمن ديالها 1000 ريال. يعني كاينه السلعة، ولكن دابا كما كتعرفوا راه الله يحسن العون، الوقت دابا راه مأزمه مع الشتا هادي، اللي عنده شي ريال راه مخبي، بنادم ما كيبغيش يزعم شوية. كما كتشوفوا معنا هاد ال clavier هادي باقا مزيانه وخا طايره لها شي شوية les touches. المهم انا غادي نحاول نبارطاجي معكم اي حاجة بانت لينا في السوق، غادي نحاول نبارطاجيها معكم. وكنتمنى من الله هذا الفيديو انه يعجبكم، وكما قلت لكم ما تنساوش تفكرونا. هذا ال cache ديال الكاميرا بالنسبة للناس اللي كيخدموا بالكاميرا ديال ال pro، هذا ال cache ديالها. هذا السوق كما كتعرفوا السبت ديال 3 من الليل، اللي بغى يعرف السوق ديال السبت 3 من الليل راه كاين في النواحي ديال الدار البيضاء. شوفوا معايا هاد المواقن هادو كيبقاو غير design décor زوين، خاصهم غير حجرات يخدموا، ولكن راه زوينين ديكور للدار. خاص السلعة قليله بحكم الشتا، راه بنادم راه الله يحسن له، ولا عنده شي سلعه راه مخبيه كاع ما يقدر يغامر بها في الشتا. اما كتعرفوا السلعة اللي طاحت على الشتا كتخسر كاملة. بالنسبة للناس اللي مهتمة بهادشي ديال ال gaming وهادشي ديال les jeux، بالنسبة للمانيطات راه موجودين في السوق، موجودين بواحد الكمية كثيرة. هادي l'appareil كيعبروا بها الدورة d'origine ديال برا. هادي واحد السلعة حاطه مولاها واحد الخرده، كما كنقولوا حنا بلغه السوق، واحد الخرده حاطه مولاها في الرشه، يترزق فيها الله. مول بياسه 1000 فرانك، مول 10 دراهم، مول 300، مول 400، الله يحسن العون. شوفوا معايا واحد الهدية ديال سترونج، هادي بالنسبة للناس اللي كيلعبوا سترونج، هديه ديال اوروبا قديمة حتى هي، راه من 1984، هي جابتها الوقت وجات المغرب تباع في السوق. هانتوما واحد ال PC portable مولا كيقول باقي خدام. واخا السلعة قليله ولكن الحمد لله كاين ما يدار في المغرب صراحة. بنادم التجارة غير زعم، غير زعم السوق هو هذا، مرة تلقى فيه ما يدار مرة ما تلقاش، ولكن التجارة زوينة كما كان الحال، كتبقى التجارة شي حاجة اللي مربوحه. انتم واحد الطوموبيلات بالنسبة للوليدات الصغار ديال les jeux راه مزيانين ناضيين. شوف هادو بنادم راه كيشريو كيحطهم غير ديكور، شي طابله قريبه للتلفازه ولا شي بلايصه في الدار كيحطهم غير ديكور. ها هو هذا القنديل، شكون اللي كيعرف هذا القنديل هذا؟ هذا كيعمروه بالغاز وكيديروا ليه واحد الفتيله الفوق وكيشعلوا به الضوء. ها انت واحد السليعه تا هو مولاي يلاه جايبها، قال لك اوروبيه، ولكن مسكين تا هو راه ملقطه، ما كاين لا اوروبية لا والو، سلعه مخلطه ديال البلاد وديال اوروبا. المهم خليكم مع الفيديو، لو وصلتوا حتى لهنا ما تنساوش الاشتراك في القناة والدعم ديالنا. مرحبا بكم معنا وتحياتي لكم. ما تنساوش تفكرونا في السوق ديالكم في كل مدينة كيفاش كيعمر السوق ديالها. واليوم ان شاء الله راه لعب المنتخب الوطني المغربي ضد المنتخب السنغال. كنتمناو ان المغرب ان شاء الله يدي الكاس ويفرحنا، والله يفرح الشعب المغربي كاملين. وتحياتي لكم من القلب. انا حيد. 400 400 الصاد الصاد فردينا تا هو 400. حسنا 400 400 400.